They're the last to erupt. The molars are 5 centimeters below the gum surface. She's 18 tops. Okay. وأبدا ما أتوقع هذه شوية الدراما والميديا بالغين في هالأمور، لكن في الحقيقة ما في هالأشياء. طبعا أنا الدكتور محمد صالح مددين، أنا استشاري وأستاذ مشارك في الطب الشرعي. دخلت المجال الطب الشرعي من يوم تخرجت إلى يومنا الحالي. الطب الشرعي أو الطب الجنائي هو تخصص طبي طبعا، يسخر علم الطب أو ممارسة الطب في خدمة القضاء والعدالة. والله طبعا المواقف كثير، لكن من المواقف مثلا أنه مرة في المشرحة تفاجأت أنه جثة شخص أعرفه، شخص أعرفه كان متوفي في مشاجرة الله يرحمه، وفجأة شفته يعني تفاجأت فيه يعني. فهذه من الأشياء اللي كانت مؤثرة. أول حالة طبعا ما أنساها إلى الآن، شيء طبيعي ترسخ في الذاكرة. التخصص دخلته أنا ما كنت واثق إني هكمل في التخصص، دخلت من باب التجربة، من باب إنه أوكي حاجة غامضة كذا، لكن من دخلت التخصص حبيت التخصص، وبالعكس يعني كان شيء يعني جميل إنك تشوفه من ناحية إنسانية، ومن ناحية إنك أنت تخدم هذا المتوفي أو هذا الضحية، إنك تدافع عنه يعني تسخر خدمة الطب علمك الطبي في الدفاع عن هذا المتوفي. بس لا يزال الطب الشرعي الطب الجنائي له يعني رهبة مختلفة تماما، لأنه تتعامل مع وفيات حديثة، وفيات فيها إصابات، فيها تشويه للجثث، فيها صعوبة أحيانا حتى على الاستعراف على الجثة نفسها يعني، فتكون مؤلمة. إيه طبعا هذا شيء طبيعي وشيء أكيد، وهذا أكثر حاجز دائما يورقنا. عشان كذا إحنا في الممارسة دائما ما يعني نتجنب القرارات الفردية، لازم يكون في قرارات جماعية، نستشير بعض، ميتينغ، نستشير الناس الأعلى خبرة، يعني نتأنى في الحالة، وما يكون في قرار إلا الواحد يكون مقتنع فيه 100% في. والله نظرة ناس ممكن، يعني نظرة الناس دائما أول سؤال للناس كيف تسوي كذا، يعني تعامل مع جثة تشرح وكذا، فممكن يعني يبنون توقعات أو يرسمون شخصيتك بناء على هذا الشيء يعني، أو يحكمون عليك من هذا الشيء يعني. فبعضهم يقول أوه أنت لازم مثلا يكون قلبك قوي، أنت ما تحس، أنت شلون تشوف كذا. بالعكس يعني إحنا ما نشوفها من هالناحية، نشوفها من ناحية طبية أول شيء. زي ما قلنا تعودنا احنا أخذناها على مراحل، نشوفها من ناحية طبية، نشوفها من ناحية علمية، نشوفها من ناحية إنسانية أكيد. ولا شك تيجي حالات نتأثر احنا شخصيا فيها يعني، خصوصا مثلا حالات الأطفال يعني، لما يكون الضحية طفل دائما تترك علينا أثر ونتأثر، وإحنا غالبا يعني نفصل الدوام عن الحياة الاجتماعية. يعني استخدم المنطق بصفة عامة يعني، مثلا استخدام المنطق هو أولى يعني. أول شيء مثلا واحد مثلا مطلق عليه نار مثلا من بعد 25 متر مثلا، هذا شيء طبيعي يكون قتل، ما يكون منتحر. مسافة بعيدة الواحد ما يقدر يعني يصوب على نفسه من هذه المسافة. فالمنطق طبعا هو أساس. استخدم الأدلة الموجودة، وجود أدلة على الجسم، نفحص الملابس، نفحص الجسم كامل، التفاصيل الدقيقة، كل هذه الأشياء تعطينا يعني انطباعات عن الأسباب. طبعا نأخذ الحالة ككل، تأخذ الحالة ككل. الطبيب الشرعي ما يعمل لحاله، يعمل مع فريق كامل، محققين وأدلة جنائية وطبيب شرعي وتحقيق، تأخذ الحالة ككل يعني. ما في أحد يشتغل أو يعني فقط معلومة واحدة أو حاجة واحدة نعتمد عليها في أي قضية أو في أي حالة. لا في الأفلام هذا الحقيقة الطبيب الشرعي طبيب يشتغل غالبا تحت الأضواء، بعيد عن الأضواء، ما حد يعرف من الطبيب الشرعي ولا حد يعرف. احنا نتعامل مع الجهات القضائية مباشرة بأشكال رسمية، يأخذ رأينا، نعطيهم الرأي، نفحص ونعطيهم الرأي. وأبدا يعني ما أتوقع هذه شوية الدراما والميديا بالغين في هالأمور، لكن في الحقيقة ما فيها. مجرد نطلع من الدوام نعيش يعني حياة طبيعية جدا.
والله دائما تجي هذه الافكار، شيء طبيعي سبحان الله، بني ادم ما هو يعني قلتهم ما يقتنع، بس انا بصفه عامه مبسوط بالعكس وسعيد الحمد لله تعالى. لكن ممكن تجيك انت افكار احيانا انه ما فيها مرضى مثلا، هذه من الاشياء اللي تاثر علينا انك ما تعامل مع مرضى. احيانا تشتاق للمرضى انك تشوف ناس تتكلم معاهم ويكون تاثيرك مباشر على المريض. احنا نشوف نتيجه طبعا لما يكون قضيه ما حد عارف عنها شيء، او قضيه مثلا تكون هي مثلا مشتبه فيها انها قتل وتطلع في الاخير وفاه طبيعيه مثلا، او تطلع انتحار، فانت كذا يعني، او العكس تماما، احيانا قضيه تكون مبين انه ميت طبيعي وتكون قتل، انت كذا اخذت حق الميت، كذا انت برأت شخص كان ممكن يتهم يعني ظلما. فبالعكس هذا برضه يحسسنا احنا بالسعاده او بالاتشيفمنت على قولتهم انك سويته، لكن ما تكون بشكل مباشر زي الاطباء في المستشفى بشكل يومي وكذا. اكيد انت تشوف الاشياء، يعني ترى قيمه الحياه لانك انت تشوف نهايتها على طول، وتشوف نهايتها كيف انها ممكن تيجي في لحظه، في ثانيه. يعني بعض الحالات، كثير من الحالات اللي تكون واحد قبل ساعة كان كويس، شافوه الناس وكل حاجة، فجأة بعدها بساعة بساعتين احنا قاعدين نشوفه. فمثل هذه تبين لك ان كيف الحياة سريعة، سبحان الله الحياة يعني قد تنتهي في أي لحظة. طبعا هذا سبحان الله يعني من الأشياء اللي فعلا تخلينا نتفكر دائما في قدرة الله سبحانه وتعالى. احنا نتعامل دائما مع جسد الغايب فيه الروح، فسبحان الله خصوصا في الوفاة الطبيعية مثلا، يعني توفى شخص طبيعيا بدون أي حتى مثلا حتى إحنا كبشريين نعجز في كشف سبب الوفاة، حتى نوع المرض ما نقدر في نسبة معينة من الوفاة الطبيعية ما نقدر نطلع سبب الوفاة. فهو تشوفه يعني إحنا نشوفه من ناحية علاقتهم التشريحية كامل، شخص كامل متكامل، كل شيء الأعضاء فيه كاملة، كل شيء فيه كويس، لكن سبحان الله غابت الروح. فهنا سر الحياة الروح سبحان الله. فهي طبعا شيء دائما نتفكر فيه، لكن سبحان الله لن نصل إلى إجابة من الله سبحانه وتعالى.